السلام وبركاته متابعي الاوفياء قناة ماروك 850. اليوم غنشوفوا عاوتاني هاد البولاحي هذا، فهمتيني؟ شنو هما الحوايج اللي تيدير وهو السبب اصلا هاد التفاهة اللي كيتجمعوا، بحال كتقول دابا هو المركز ديال التفاهة وكيتجمعوا عنده كاع دوك اللي كيكونوا تافهين. نشوفوا عاوتاني اليوم اشنو عنده عاوتاني. الا كنتي كتحترميني وبغيتيني ندوز هاد كاس العالم مزيان، حيت دابا ها الطلعة اللي طالعه بها فيها 3 شهور اخلال الحياة العملية، انا اللي طلعتك. الا قديتي ما فهمتش كيفاش بنادم تيطلع وكياخذ راسو بحال هكا، بحال دابا تخيتي هادي تيشو كيطالع من هنايا. انا ما فهمتش، راه هاد الشيء هذا راه كيضر بالشباب الوليدات الصغار، اما بنادم اللي كبير ولا هذا بحالنا حنا كبرنا راه ما غيأثرش، فهمتي؟ ما غيأثرش فيا. ولكن الشباب اللي طالع كيت inspirer من عند بحال هادو، راه هو الجيل اللي غيطلع جيل خاوي، يعني الجيل غيطلع جيل خاوي ما عنده حتى شي حاجة. يعني الهدف ديالو ماشي يمشي يقرا ولا يمشي يخدم، الهدف ديالو هو انه يكون بحال هذا النموذج هذا. ها 5 دقائق نلعبوا واخا جولة كاع. خويا انا مستور، انا ما معرياش، ما حاطش لك هنايا ترمتي ولا بزاز. يلا دابا تخيل معايا ولدك صغير شاد التليفون، ما نقولش انا صغير لان غيقول لك حكا صغير ما خاصوش التليفون. ولدك عنده 12 13 14 15 16 17 فترة ديال المراهقة شاد التليفون، ولا بنتك، انا غنتكلم هاد الخيسيه هادي على البنات، بنتك غتجي هضره عادية هادي، يعني غتسمع هاد الكلام هذا عادي، غتولي تقولوا في دارهم، تقولوا في الزنقة، mais ما تقول كوا كيقولوا حكا في اليوتيوب، واليوتيوب كلشي كيشوفوا. لان كون كان هذاك الشيء، هذا الفعل اللي قالت هاد خيتي هادي غيكون كان فعل خايب، راه غادي راه ما يخليهمش مثلا يقولوه. انا لابسه عادي normal. انت مسكوته، انت مسكوته. هادشي كنشوفوه كل نهار. صراحة عندك الحق. ايوا كيميتا صاحبي، ما علينا، كي دايرة؟ دابا المشكل اللي كاين، المشكل الكبير هو انك ملي كتجي كدوي على هادشي هذا وكتنتقد هادشي هذا اللي ما خاصوش اصلا يدار وما خاصوش يوصل لينا، كينوضوا شي وحدين كيبدا يقول لك لا وانتم محساده وانتم هادي. حنا ماشي باغيين شي حاجة خايبة لهاد الياس ولا هاد اللي كيطلعوا معاه، لا، حنا باغيين غير يتبدل المحتوى. الا مشيتي لبلايص اخرين، مشيتي للمحتوى الامريكي، المحتوى الاوروبي، المحتوى شي غير المحتوى الخليجي ما فيش هادشي. غير يبدل الانسان المحتوى عادي، يخدم على راسو ماشي مشكل، غير باش مش غنقولش نتفاهم الكلام الخايب والكلام الخاسر باش ما يوصلش للديور ديال الناس. الحمد لله. فين دوز الصيف ان شاء الله؟ كي غادا شوية مع الكاتيغور. روما، انا في روما. روما كاع. نطلع لك واحد السيدة حكيمة مسكينه نقاشه. دابا هنا كيبدا التمركين، فهمتيني؟ كيبدا التمركين باش كيطلع المشاهدات، كيطلعها. ولكن بنادم حتى هو كيطلع غير باش هو يبان. بنطلع انا هاد واحد يبدا يقول لي انا هادي يبدا يتمركن بيا باش هو يبدا يزيد في المشاهدات ديالو على ظهري، انا راه ما يمكنش. الكرامة ديال الانسان خاصها تكون كرامة لعزه النفس. الله ينعل بهاد الفلوس اللي غيجي واحد يتمركن بيا انا باش نطلع وباش نبان. الياس. حكيمة. لاباس عليك؟ كي دايرة؟ اش اخبارك؟ لاباس. حتى ما حملتهاش دابا تخيلتي هادي ملي طلعت هاد البنت هادي راه ما حملتهاش. شوف كدير، شوف كدير، شو لابسه لك كيدير. ماشي مشكل، غادي لا خاطر لا كيميتا تلعبي مع جولة، ماشي مشكل. لا ما كنلعبش جولات، sorry. عادي عادي. وا كيميتا، انت دابا نسيتينا في مازاكان، تلاقيتيني بغيتي تهبلي، تلاحيتي عليا بالسين يا تي. يلا البوسان وهذا هادشي بدا خاصو يديرو في الخاص، ما يديروش بحال هكا في live. بدا خاصو يديرو في الخاص، سير الخاص وقول اللي بغيتي. نسيتي خليتي. وملي كدير هادشي هذا في live وفي المباشر من حقنا نقولوا اي حاجة، وحتى اللي بغى يجي في commentaire ات يسب ويعاير ويقول ويدافع عليه حتى هو ما عندناش مشكل، يقول اللي بغى. كل واحد عنده فمو وعنده ايدو يكسب اللي بغى، كل واحد ابن بيئته، البيئة اللي كيعيش فيها راه هي اللي كتحتم عليه اشنو غادي يكسب. سعد مجرد وحاتم عمور وجيتي عندي باش تعرفيني هبينا. ايوا حكيمة، شحال حكيمة والله تبنن منك. ايوا حكيمة. يلا. قال لبنن منك كضحك عادي. اش عرفتي علاش كيميطا؟ خليني نزيد نكمل عليك الابداع حكيمة. حنت المراة le charme ديالها فين؟ في الستر ديالها. ايوا حكيمة لاباس عليك؟ والله الا بخير. انا فاش غادي نولي مرا قد هاد المراة هادي ما شاء الله. كتعوج الطريقة ديال الهضرة كي دايرة. الله ينعل هاد ال connexion اللي خرجات وهاد les applications اللي خرجوا اللي ولاو كيوصلونا بحال هاد النماذج، كيوصلوهم لينا حنا وكيطلعوا لينا بزز منا، بزز منا كيطلعوا لنا في تليفوناتنا ولينا كنشوفوا بحال هادو. اما بحال هادو normalement كاع ما تشوفهم كاع. والله الا جاب الله فاش في التسعينات ما كانت la connexion لا تيك توك لا حتى شي حاجة، والله حتى كانت الحياة مزيانه، كانت الحياة والله حتى غادا مزيانه. اما دابا راه ما بقات لا حشمه لا احترام لا هذا يحترم هذا لا حتى شي حاجة. mais ولاو بحال هاد النماذج هادو، انتظر اي حاجة تكون. لا. ما غاديش تلقاني في التيك توك، هادي غتلقاني مالها؟ حاجه. وفين غتكوني؟ وجالسه حدا هادي وليداتي. مال هادي مال هادي، يلا عندها شي 26 سنة هادي. ما غاديش حكيمة. تلقاني صابغه شعري في الزعر ودايره لا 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 لا. التعواش والتعواش والتعواش كيدير، ما عرفت فاش كيعجبوهم هاد النوع هاد، والله ما عرفت فاش كيعجبوهم، والله ما عرفت فاش كيعجبوهم بالله التعواج. وليدات لا، صغيورين لا، قد لا. ولادي. لا ما انا فاش بينهم. غنولي قد هاد المراة ان مدوز. شاء الله باذن عشت الله شفت. غادي تلقاني انا جالسة مع شو الطريقة اللي كدوي بها اصلا؟ هي راه ما عرفت فين كتسكن هي، شو الطريقة اللي كدوي بها شو؟ وليداتي في داري، ما هادشي راه طلعش تيك توك كيتقيد. نتشوه. هادشي راه كيتقيد. قيدو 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 زيد قيد. تشمكير. حكيمه، اش كتقولي في هاد الهضره؟ واه ما نديروش راسنا في الدراري الصغار. شو عطات هي قبه مسالي. حكيمه. voilà voilà مقبول. voilà voilà، دابا تطلع الجملة بالفرونسي ما تقولهاش، والله لا قالتها، والله لا قالت. هاد النوع هذا راه باين، هاد النوع هذا مرقه بايته وكيسخنوها وكيعاودوا ياكلوها، راه باينه. خصناش نديرو راسنا في الدراري الصغار. قال لك كيقول المثل، Oui. كيقول المثل اذا راسنا في النخاله نقبو الدجاج. من يعني يعني حنا ما صافي كنت كنحترمك كنا سكتي، صافي كنت كنحترمك. دور الرجل الماتين. حكيمه، فين ساكنة؟ في داري. شو دابا باغي تضحكنا؟ يلا باغي تضحك سعيد الجمهور. دابا اش بان لكم؟ دخلناكم بالله، اش بان لكم فهادشي اللي طالع وهادشي شو ديك متكيه وشو؟ الله يترأس الافعى بالله. والي شو يلا حنا كنضحكوا وهي بغات تضحكنا. كيميت راه انت قمره، عرفتي غبرتيها، غبرتي ليها الشقف، غرقتي ال boîte تيتانيكا كيميتا. صراحة فيك شي حاجة زوينه. لا، ولكن الحقيقة هذه non. حقا وزيد والقمره والعلالي، القمره بالعلالي ما كاينش زعما ما كاينش حتى مع من تدوي، والله ما كاين مع من تدوي، والله ما كاين مع من تشرح، والله ما كاين حتى مع من تقول لبنادم اشنو كاين، لان هادشي هذا كلشي راه عاجبو، هادشي هذا كلشي كيتفرج في هادشي، وكلشي باغي يتفرج في هادشي، وكلشي باغي يشوف هادشي، الا واحد النسبة قليله. والحقيقة راه تذاق، ونقدروا ما نتمروهاش مزيان، زعما ما نطوقوش، ولكن راه الذاق الذاق انت beau gosse عليها بدون اخلال. هي انا راني غير قلت، انا راه غير قد بنتها. واه راه تلاقيش معاك. الياس، امتى غادي تسالي العقوبة البديلة ديالك؟ تيجدك عقوبه. شو هو باقي عنده العقوبة البديله؟ هادشي العقوبة البديله، واش باقي كيدير؟ العالم الله كون ما كانش عنده العقوبة البديله. تيش قربك؟ سولتك. ودي في اش بقيتي ماكياج فيا؟ ودي في ميكاب، تي اش بقيت فيك انا؟ تي انا كيلو انا كيلو ديال الصباغه طاليه. انا راه ماشي ضدهم ولكن ضد المحتوى. الياس المالكي راه عزيز علينا، راه كيضحكنا ودي، ولكن خاص شي حوايج يتقادوا. وباين غيجيو في التعاليق يكتبوا لي شي حاجة خايبه. السلام عليكم. كتبوا لي. المهم انا الفكرة ديالي راه وصلتها، وداك الشيء اللي عندي راني قلته، شي حاجة اخرى كتبوها نتوما.